በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። መጀመሪያ በክርስቶስ ክርስቲያን ብወልድ ውሉዳን ብመንፈስ ቅዱስ ድማ መንፈሳውያን ዝተሰመኹም ናይ እግዚአብሔር ቤተሰብ አፍቀርቲ ንጽሕተ ንጹሓን ቅድስተ ቅዱሳን አቁራሪት መዓስ ሰአሊት ምሕረት ዝኾነት አድና ቅድስት ድንግል ማርያምን ብናይ ኩሎም ሕሩያን እግዚአብሔር ቅዱሳን መላእኽቲ ነቢያትን ሐዋርያትን ጻድቃንን ሰማዕታትን በረድኤትን ብጸጋን አመንቲ ብመስቀል ጎይታናን አምላኽናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ተመካሕቲ ኣብዛ መገዲ ሓቅን ጽድቅን መገዲ ህይወትን ድሕነትን ዝኾነት ኦርቶዶክሳዊት ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን አመንቲ ዝኾንኩም ህዝበ ክርስቲያን ከመይ ቀኒኹም? ደሓን ደቐኒኹም? ከመይ ኣለኹም? መቸም በተን ኩሉ ጊዜ ምስጋና እግዚአብሔር ዝለመዳ ከናፍርኩምን አፍኩምን ነቲ ሰማይን ምድርን ዝርአን ዘይርአን ኩሉ ዝፈጠረ ልዑለ ባህሪ እግዚአብሔር አምላኽና ተመስገን እግዚአብሔር ኢልኩም ምስጋናኹም ከምተቕርብሉ ዘጠራጥር የብለይን። ሕራይም በዓር ሎሚ እግዚአብሔር አምላኽና ብቅዱስ ቃሉ ብቅዱስ መንፈሱ ብቅዱስ ጽሑፍ ገይሩ ዝምህረና ንዓይና ኣኻትኩምን ምእታው ምስልምና ናብ ሃገርና ኤርትራ ዝብል እዩ። ስለዚ ታሪኽና ኩሉ ክንፈልጦ ስለ ዝግባእ እምነትና ናብ ኩሉ ክባፃሕ ኩልኹም ሃይ ሓደራ ሸር ላይክ ሰብስክራይብ ክትገብርዎ ሓደራ ኢለ እናበልኩ ናብቲ ቀንዲ ትሕዝቶይ ከኣቱ ምእታው ምስልምና ናብ ሃገርና ኤርትራ ምስልምና ናብ ሃገርና ኤርትራ ኣብ ከባቢ 615 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ኣተወ። ድሕሪ 615 ልደተ ክርስቶስ ወይ እምነት ክርስትና ማለት እዩ። መሐመድ ነቶም ተኸተልቱ ዝነበሩ ኣስላም ኣብ ማካ ቁረሽ ዝበሃሉ አረማውያን ኣዝዮም ይጻብእዎምን ይቀትልዎምን ስለ ዝነበሩ ከይቀትልዎም ፈሪሑ ከምቲ መድሃኒ ዓለም ክርስቶስ ኣብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 25 ፍቕሪ 35 ጠምየ ኣብሊዕኩምኒ ጸምየ ኣስቲኹምኒ ጋሻ ኮይነ ተቐቢልኩምኒ ዝበሎ ናብዛ ሰላማውያንን ተቐበልቲ ኣጋይሽን ዝኾኑ ህዝቢ ዝነብርዋ ምድሪ ኤርትራ ተሰዲዶም ክዕቀቡ ሓበሮም እሞ ብየመን ኣቢሎም ብቀይሕ ባሕሪ ተሳጊሮም 12 ሰብኡትን 5 ደቂ ኣነስትዮን ኩሎም 17 ሰባት ቀዳሞት ጉጅለ ናብ ኤርትራ ኣተው። ካብቶም መፂኦም ዝነበሩ ሰላም ኮይኑ ኢሎም ዝተመልሱን ካልኦት ሓደስትን ድማ ንኻልኣይ ግዜ ካልኣይ ጉጅለ ብ615 ዓመተ ምህረት 16 ዓመተ ምህረት ማለት ድሕሪ ዓመት ማለት እዩ 98 ሰብኡትን 18 ደቂ ኣንስትዮን ኩሎም 107 ብቀይሕ ባህሪ ኣቢሎም ሰጊሮም ብንግድን ብዑደትን ናብ ኤርትራ ኣተው። ንመጀመርታ ጊዜ ድማ ኣብ ወደብ ባፅዕ መስጊድ ሰሓባ ተባሂሉ ብዝፅዋዕ ዝፍለጥ ዘሎ መስጊድ ሰርሑ። ድሕሪ እዚ ንግዲ ንምቁፅፃር ምእንቲ ክጥዕሞም ኣብ ከባቢ 700 ዓመተ ምህረት ኣቢሎም የመናውያን ኣስላም ብብዝሒ መፂኦም ኣብ ደሴታት ዳህላክ ሰፈሩ። ካብኡ ኸ ቀስ እናበሉ ክሳዕ ምፅዋዕ ስለ ዝተዘርግሑ እምነት ምስልምና ናብ ኣፍሪቃ በዚ ብኤርትራ ኣቢሉ እናተዘርግሐ ኸደ። ብወገን ኑብያ ብሰሜን ብሱዳን እውን ነጋዶ ኣስላም ነጋዶ ክርስቲያን ሓበሻን ብንግዲ ይራኸቡ ስለ ዝነበሩ ከምቲ ሃይማኖት ክርስትና ብሰላም ብዘይ ዝኾነ ፀገም ናብ ኤርትራ ዝኣተወ እምነት ምስልምና ድማ ብሰላምን ብዘይ ዝኾነ ሽግርን ፀገምን ናብ ኤርትራ ክኣቱ ከኣለ።
بساحل معدن زخعتون زنقدون أعراب أسلام سلز نبر أتم أبز أمت زنبرو نام مسلمنا بب قرب أتو أتم بيمان أبيلهم ني أرترا زاتو زنبرو أسلام دما مس كريستيان أسانيوم كاوسناسن كيح بحري كسع وسناسن كبسا يبطحون يرقدون سلز نبرو مسلمنا نافها قرنا إترا بزي كمزي أتوه نجستي يوديت قديت بإندا أدعى أب تقراي أب كباب مبرق عدوا حايلة بال عد خوينا ننقص وندم قال ونتي بس نقسي أوشت حدا معالتي زقتلوا قال أزور زباليا مقبي علت مسانت ناب أقصو من كدت مو أبو حدا ودي 10 عامت مسا أفكرا ورقي مقارج أقصم تسيون معر إقراك أريدو سأن قبر الله زي مستفلت أنا خلت يوم حزوم أقربوهم دات ودي بعد مؤونة أسددوه نيوديت قديت قنا أتباتا قرصهم كاف هاقر كتوصف فريدهم ببحر إرترا أبيلهم كساب دوب قبسي ساقاقوه أب إمنت أيوز أمن زنبرو الدين قس سورياوي عرباوي تراخبا أمو إمنت أيوز تقبل حين تفدي لما نطو أتو من السو ما نسو لما أنا أسمعو بزحات سراويت أختتو بمراخب بباس أعبلو أبحرق قوة مسبسحي نندابا تقبلني إلى مثل آخر اللوم بتشعات مئتن 10 عامة مرت بعصاورتا أبيلهم مسئم أبسلوخ ترخبو يديت قديت نأبيات كريستيانات بحوي إنك أسألتن نمرحة هايمانوت إنك قتلتن نلعلي 4 عامات قبرت ناتي بقركاويان بخندي طبابن جنزبن زهانت وحاولتي كي ترفي أعنوتون أسألتون أبتن قدامت عمتات أمان قوم سلمنان كريستنان سلاماو والحنت قوانت زينا ورأكو أنت نبالي دحار قنا بقال حلوفات أسلام حاليفو قوانت إرئي نبالي بفلاي بوتن بقبسي أبيلون بسودان ناب إرتراز أتو أسلام حايلس تحوسو قوانت إرئي نبالي وسناسن كيح بحري كساب حادش عن 14 كفل زمن كساعتي صادق أبونا فيليبوس نبرو الجزء أب كريستنا يأمو سلز نبرو 400 أبيات كريستيانات بدبر بيزن يمحدرا نبرا تركاويان نجنجن كيح بحري تقاص لهم كساب كبسا الناوصون العلي 300 عامتات كابا حادش حن 550 شوعتن كساب حادش عن 850 شوعتن بحايلن بጭካነን يقلقوا ስለዝነበሩ مسلمنا بحايلن بقونسن بقدتانيو نابه قرنا كاسفح فحزخ عليه منياتو حايل استحوسه ስለዝነበረ بقدتا أسلمو እናተባሃለ عليه أوتم أكباب وسناسن بحر زقمط زنبرو زمسلم مسلمو كاو إزك أقعزو مالتي قصيلان قصاويان مسمر قيح بحر نمقص صار لعلي 10 عامت كاب 1850 شوعتن كساب 1860 شوعتن نوسناسن قيح بحري إرترا كساب سودان تقاصاصيروم كسامنا كبساتات إرترا الناوصو بحايلي يواقون يغزقون ስለዝነበሩ እምነት ምስልምና ሓይሊ ዝተሓወሰ ስለዝነበረ ኣብቲ ወሰናስን ቀይሕ ባሕሪ ዝቕመጡ ዝነበሩ ክርስቲያን በኣስላም ይግፍዑን ጸቕጢ ይገብሩሎምን ስለዝነበሩ ገሊኦም ናብ ምስልምና ኣተው ገሊኦም ድማ ነቲ ዝቕመጥሉ ዝነበሩ ወሰናስን ቀይሕ ባሕሪ ገዲፎም أبيات كريستياناتهم نبرتهم قديفهم ناكبسان ناب امنتهم زي قصللو فحملو إذا صواي تاريخ زي كونس كس على حجي آثارو زلو ياو تاريخيو اسكي
نابت التاريخ كن كيدنا حد حدا هياو مخانو حق مخانو كاب قالات سباتن كام مصحفتن كرينا هجي قرايزو زي كونسي كساباب سعودي كساباب يمن كريستيان كم زنبرو يزحبرنا سلازي اب سعودي زنبر بيت كريستيان اثر زلو اب يمن زنبر بيت كريستيان اثر زلو بزعبا اوسناسن بحري ارتراغن بزعبا ناي اوديلي ادوليس كندي ابيات كريستيانات كم زنبر ابت زحالف وسدد وريكم اللهم راي وتملشكم عبارة عن آثار قديمة وهي واحدة من أقدم الكنائس في العالم. حراي أنا مجمري حجي أبي إن أخريكم أب سعوديو تريوا لهم ذي أب سعودي زنبرة بيت كريستيانيو أب زقربا جزء ترخبه كسر حجي أرسق أرسو زلوا أب سعودي سي بعلم كريستيان نيروميوم تريوا لهم ريوا مسكال تريوا لهم ذي أب سعودي زي إذا قرص تريوا زلهم سلازي أيقونن إرتراسي بعال سعودي بعال يمن كريستيان كم زنبرو إزقل سألنا وهي تعتبر من الآثار اللي جدا مهمة في وقتنا الحالي عشان كذا هم محتفظين فيها. رأيوة زي بما تحمله من دلالات وأبعاد دينية معلم ديني وحضاري زي كا أب يمن تريوا لكم أب يمن كعبة أبرهة الحبشي بما تحمله من دلالات وأبعاد دينية معلم ديني وحضاري تحول مع مرور الزمن إلى ما يشبه مكبا للنفايات. تعدد الروايات تريوا لكم زي أب يمن زنبرة بيت كريستيان إيو أبرهة استبهالي نوغوز هاني وزنبرة إزبلا نازلو بنية صف العرب للحج إليها بدلا من بيت الله الحرام في مكة المكرمة. كانت أكبر كنيسة في الشرق الأوسط. انت عايز بلادنا زلا زعابي بيت كريستيان ام مبراق اوشمت مبراق يزبلنا زلو زنبره إلي قلصلنا له زعابي ما يسميها أبناء صنعاء والتي بناها أبرهة الحبشي في منتصف القرن الخامس الميلادي تقريبا بنية صف العرب للحج إليها بدلا من بيت الله الحرام في مكة المكرمة. كانت أكبر كنيسة في الشرق الأوسط والذي قام ببنائها مكة المكرمة. كانت أكبر كنيسة في الشرق الأوسط. كانت أكبر كنيسة في الشرق الأوسط. زعابيت بيت كريستيان أم مبراق هاجرات عرب زنبرة يزبزلو لكن في الشعب اليمني خلوها زبالة. وبالرغم من ذلك ظل هذا المكان عامرا بالسواح الذين قصدوا حجي رئيكم بس أحتي تاريخ قرص الناولو نتي بيت كريستيان زنبرة حزب ناخذ أو ياخذ له مالتي. كبير من المهمة. سرداب بطول 3 كيلومترات يمتد من أسفل هذه الحفرة. ريهم تتفحير زلتي 3 كيلومتر يزبل زلتي واللهم. لجمع الدلائل للتأكد من صحة حكاية هذا السرداب. هذا عبيز النبرة هجي قرص قوينه بس أحتي كريئوا خبرك جاي ما له مالتي. بلعنة الشياطين والأفاعي تبدو اليوم كما لو أنها أصيبت باللعنة. أحمد عبد الرحمن من أمام غرقة القليس في صنعاء القديمة. ريهم كابتا تاريخاويت بوتا صنعاء إزبل زلو. فهي المدينة. ريهم زي أخوات ولا زلا سمعوا. مرحبا أنا من مدينة مصوع الميناء الرئيسي لإريتريا. وللي ما يعرف مصوع فهي المدينة الثانية التي دخلها الإسلام بعد مكة المكرمة. ونزل الصحابة. مسلم الناس ددحري مكاسي نبي إرتراء أتي إزبل زلو. قدم مدينة سي نبي إرتراء أتي مخنياتو محمد تمهرتي مجمرة قرش زتبهالو آرماويان يصابوا ومن يقتلوا ومن سلازنبرو هدوم تبهايلهم نابي إرتراء يوم أبي إرتراء عقيبا مالتي هراي اسمها رأس مدر وده كان سنة 614 ميلادية وعدد الصحابة كانوا 15 صحابي منهم سيدنا عثمان بن عفان وزوجته السيدة رقية بنت الرسول صلى الله عليه وسلم. ومصوع من أقدم الموانئ في العالم تأسست سنة 2475 قبل الميلاد وكانت معروفة في عهد البطالمة باسم عدوليس. واسم مصوع جاء من صاع يصوع صواع والصواع هو مكيال للحبوب الجافة. هل سمعت كلمة حجي زي زبلو سمعوا منالبات حدا زي دل زرباتاتي زارب كوان تخوني
إذا حجي زبلو زلو إذا وديقن إذا حق أنيا تاريخ إذا حق أنيا زانتا سلازو خونه الزارب زلو قرب نقو سمعوه أبزي سمعوه أنا عجيه فحقوتاتي بالداديس أو الطابوت نيرو أنا عجيه فحقوتاتي بالداديس أو الطابوت نيرو أكاد تسلمنا أنا عجيه فحقوتاتي بالداديس أو الطابوت نيرو أكاد تسلمنا مسيد حشدش ميت عمتي تسلمنا مسيد كنو انتاي نيركا ودرقمتي قاليخا يهود نيركا قاليخا بعراي تملك نيركا قاليخا قمل شد قمل تملك نيركا قاليخا إيمانو تينا بركا شدش ميت عمت أمونكو شدش ميت عمت أمونكو عيسى بن مريم أمونكو النبي عليه الصلاة والسلام شدش ميت عمت نيرو أبو تاكها نيركا صار أنا كريستيان نير اسمها خطاي نيركا حج انتاي زبلنا زلو تسقرف قديفنا تحق تاريخ كنقبر أبوتاتي أب حقوتاتي آمنتي كريستيان صور تتابوت نيروم نسخاخ انتاي تقبر نيركا آمنغو محمدن يسوس كريستوس ود ماريامن شدشت مئيت عامت آلو بزمونغو آمنغو مغنياتو محمد دعري شدشت عامت لدهتا كريستوس يو مسئيو مالتي تأمنتنا مسلمنا دعري شدشت مئيت عامتات أبزوشت شدشت مئيت عامتات سي انتاي تقبر نيركا أنا أبوتاتي آمنتي كريستنا سلزنورو صورت تاوت نيروم نسخاخي آمنتاي نيركا إزبل زلو مالتيو سلزي وسنازن كيح بحري هياو مسكركم زخونا زبلو زلو بتغكليو كريستيان يوم نيروم كريستيان نيروم كلهم تقرأيخون أصابرتايخون دنكاليخون دحار بحايلي قبصاويان لعلي 100 عامات تركاويان لعلي 300 عامات بحايلي بسقتي بقديتا زمسلم أمسلمو زهادم حادمو زقعز قعزيو مغنياتو امبر كريستيان يوم نيروم تاني القصة أنا اسمه أرتابوت نيرا صار تاني القصة مرسي يلا نايفرتون يوم زين انت وتينا لهم يبخيو هذا كذا أنت بيرا وتيه كبتي أنا رمز بقول كلهم قتلوا ماتيهم كارس فيلم قتل تاريخ زي تنبب تاريخ أبب بقى صور تابوت نيرا أنا بقى أنت تقبل أحمد أكا حب حقوتاتي نديسي أب حقوتاتا صور تابوت غرين كمين هايلا مكيل نايس جيجر منيش مامنيرو صور تابوت كله خابيتو تحرش ديشا بتعامد عني تفتيري نبي محمد مسيو زائرة ترى اسلم الناس فحفليو اسلم الناس تقبيرة توديها بس قاعد الجح واتي يوم معي إذا سألوا بقى بلا كذا ولا سألوا بقى وانت كريستياني أبجا مسيو بقى أسلام يسأوا كريس بلا كذا ولا سألوا بقى وانت كريستياني أبجا مسيو بقى أسلام يسأوا وانت كريستياني أبجا مسيو بقى أسلام يسأوا وانت كريستياني أبجا مسيو بقى أسلام يسأوا كريستيان زنقولكم ديكم رسخم قريكم بأحمد جرانز أمسلوكم قريكم كان حشدشة ميت عمد نبي محمد كريستيان زنقولكم ديكم رسخم قريكم بأحمد جرانز أمسلوكم قريكم كان حشدشة ميت عمد نبي محمد كريستيان زنقولكم ديكم رسخم قريكم بأحمد جرانز أمسلوكم قريكم كان حشدشة ميت عمد نبي محمد فلسز أمسلوكم قريكم تانتهم تفلتوا السلمنا أبي تفلتوا أبي دها تفلتوا أبو حقوتاتكم كلاتكم حجي تسأرف بقريفكا إذا حق أنيا زانتا كنوسد انت قينا انت عايزبل زلو قاليكم دك خريستيان زنبركم قاليكم بمحمد قراني زسلامكم قاليكم كأ بتركن بقبسن بحايلي زسلامكم إخوم إذبل زلو تخكلني حق أنيا تاريخيو من البات ممسلامكم كتقبلوا تقولوا وايون كرك بلاكم يخل نأخو يملكت قد اتحق انيا تاريخ اتحق انيا زانتا بحايلي بقديتا بسقطي بسيف امن تبهايلو ناب ابنت كريستنا استقاتوا مخانو ازي حق مخانو كنقبله يقبعنا مالتي تقنسينايو قران كير هاي لبكيليو والله كمويو بقى انتي حقي كلاتكم انت قنسينايو قران كير هاي
أبو حقوقاتكم كلاتكم أنت قنسينا قرن كير هاي لبكيليو أبو حقوقاتكم كلاتكم أنت قنسينا قرن كير هاي لبكيليو والله كموي بقى أنت حقيسي أول حد أنت عايز بلو زلو تاريخكم نايو بوتاتكم انت قنسيل نايو انت رئنايو قرن كيل هاي لمنكيل زبليو زتنحيو كوميو إزبزالو بحق خاقوميو كريستيان نيروز وثناسن كله كساب هاجرات عرب كساب سعودي كساب يمن كريستيان بزحات نيرم أبت مونغوكوا إمنت إجزابير زي باللومن يهودن أكوا أنت نبرو كساب محمد زمت بحيلي إمانو النابلة كساع زأمنهم زقددهم كريستنا إنيرو سلازي تاريخكم انت قنسلنا ولدهم انت قنسلنا هاي لمنكيل قرى منكيل زبلي يخصر حنا إذا بزالة تقكل قرن كير هاي لبكيليو والله كموي بقى أنت حقيسي أول تتابو زنبرو بحقوتات يوم زلوهم تاي بقى أنت حقيسي أول تتابو زنبرو بحقوتات يوم زلوهم بقى أنت حقيسي أول تتابو زنبرو بحقوتات يوم زلوهم تاي حبيبي كايو تاريخ يحبان تغكل حبيبي كايو تتاريخ أيحبان يزول تاريخون كحبا أيقبون ولا تصبقوا يكون حمقون تاريخيو سلازي تاريخ كحبا أيقبون الراي قاتل اسمنا قانقو عربن بزي سعوديا ناها تاسي وصايت يفلت ريد لاين يفلت مسجلنا تقبلنا حجي بزعبا ناي مسلمنا كنزارة من دحر خوينا مسلمنا نزي تقبله كقبل كم زلو بحايل بسقط قبار رئيزبل حرايلو مسلمنا انت تقبل تصبوق اي قبلن انت بلخاء ابتي حتقا جزء كوينو قبارناتكا خوينو زبل كايو اناتا ما ازازي الشي النابلك خيد اللو نزي زعبي انت خوينو خاء قتلو يزبل قتلو حردو يزبل سلازي مسلمنا نبعلو أكلت مسلمين مؤمن انتباهلو أكلت يزغفل مؤمن مالت مؤمن زبها هجرات علوها مسلم زبها هجرات ونالوها إذن مسلم زبها أكوينات نحاد إيد كهابا كتبلو انت قوينكا بقانق عرب سلم إيدك خاتلو إيد كهابا تبلو سلازي إذن مسلم مالت بحايلي بسيف كي قتلا فريحن كي حردا فريحن زأمنا مسلمي بحالا إذن لك كم كريستيان بسبكات بتمهرتي صبغيو إذا تمهرتي إذا إمرتي زي إلى تقبلوا أخا مؤمن بحالا مالت سي بسبكات زأمنا تبهايلن سلازي نابو خوص دوكم انتاي بلا الله زم سبت اسكي كلتا خقرب لكم عبيت انا تارا سبا يكون كنت زقرب لكم مشايخ اتم ممهران ناتم يزقرب لكم انتاي يبلو الله بزعبا مسلمنا كان مسلمنا نوصا ان زخون خي انتاي غبرو يبلو الله هاي سمعوا بزي كم صالكم የኢስላም ጂሃድ ያለ ትግል ነስር የለም ጂሃድ ያለ ትግል ነስር የለም ያለ ጂሃድ ያለ ትግል የኢስላም ዳር ድንበር ሊከበር አይችልም ያለ ጂሃድ ያለ ትግል ሙስሊሞች በነጻነት የትም ቦታ ሆነው ጌታ አላህን ማምለክ አይችልም እወ በዘይካ ጂሃድ አስላማይ ክኸብራ ይኽእልን እዩ እምነት ክኸብራ ይኽእልን እዩ ግድን ኩናት ክህሉ ኣለዎ ውግእ ክህሉ ኣለዎ مستوم زي آمنتي مكتتال كلو اللو إذ بزلك اللو ها هاي معنات كخبر أي خيرين بزي كجهاد إذ بزلو سمعوه يقد الناس أن تأشوا اللي كبر
የኢስላም ባንዲራ ከፍ ብሎ እንዲውለበለብ ምድር በአላህ ሸሪዓ እወ እንታይ ይብላሎ ናይ ግድን አስላም ሃይማኖቶን ክኸብር ሃይማኖት ናይ ምስልምና ባንዲራ ናይ ምስልምና ከተንበልብል ሸሪዓ ከዓ ኣብዚ ዓለም እዚ ከኣቱ እንትኾይኑ ጅሃድ ክህሉ ኣለዎ ኩናት ክህሉ ኣለዎ ናይ ምስልምና ጦርነት ማለት እዩ ናይ ሃገር ጦርነት ዘይኮነስ ናይ ምስልምና ጦርነት ክህሉ ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ እዚ መራሒ ሃይማኖት እዩ ታራሰብ ኣይኮነን ናይ ታራሰብ ኖርማል ክትሓልፎ ትኽእል ኢኻ መራሒ ሃይማኖት ኣብ ላዕሊ ዘሎ ከምዚ ዝሰብኽ እንድሕር ኮይኑሲ እቲ ታራሰብ እንታይ እዩ ዝመስሎ ሰብ እንትቐቲልካስ መንግስተ ሰማያት ትወርስ ዘለዓለማ ህይወት ትረክብ እዩ ዝመስሎ ግን ሓሶት እዩ ሰብ ቀቲልካ ከመኻ ዝመሰለ ፍጡር ኣብ መንግስተ ሰማያት ከኣትየ ማለት እዚ ናይ ዲያብሎስ ናይ ሰይጣን ስራሕ እዩ እምበር እግዚአብሔር አምላክ እኮ ቆትሎ እንተደልዩ እቲ ሰብ ኣብ ኢድ እዩ በኣኻ ዘቕትል እንታይ ኣለዎ በኣኻ ዘጥፍ እንታይ ኣለዎ ክጠፍእ ይኽእል እዩ ግን እዚ ቃል እግዚአብሔር ኢሎም መራሕቲ ሃይማኖት ተባሂሎም ክዛረብሉ ዘሕፍርን ዘሕንኽን ዘነውርን እዩ ሃያስምዕዎ እንድትተዳደር ጂሃድ ግድ ነው ጂሃድ ከሌለ እስልምና ውበት የለውም ሁሌ መስዋዕት እወ ኩናት እንተዘይልዩ ምስልምና ዝበሃል የለን ግድን ኩናት ክህሉ ኣለዎ ጦርነት ክህሉ ኣለዎ እዩ ዝብል ዘሎ መክፈል ሁሌ በመበደል መብት ሊገኝ አይችልምና ሕራይ ሕጂ ዘምፃልኩም ከዓ ሼኽ እየ ዘምፃልኩም መራሒ ሃይማኖት እየ ዘምፃልኩም ታራ ሰብ ኣይኮነን ታራ ኣብ ክርስትና እውን ስቕ ኢሎም ብስምዒቶም ዝዛረቡ ኣለዉ እዮም ኣብ ምስልምና እውን ስምዒቶም ዝዛረቡ ኣለዎ እዮም ስለዚ ካብቶም መራሕቲ ሃይማኖት መፅሓፍና ከምዚ ዝብል ከምዚ ግበሩ እናበሉ ሕማቕ ዝምህሩ መሻይኽ ካቦታቶም እየ ዘምፃልኩም ሃያ ሰምዕዎ እዚ ዝብል ዘሎ كحتى እዩ ተሓደ ወዲ ንስኸ እንታይ ኢሉ ይምልሰሉ ሃይ ሰምዑ ብዚ ይነልኩም نحن عبد هاجر كم كريستيان مسلمين كم يكوينا كنبر لنا انتاقاس ريخم نحن عبد هاجري بلالله زي من أربعة إرتراوي مثلني عبد هاجر سي اسلمنان كريستنان كما يقرنا خنبر إلكا تحسب يزول الله كما يقرنا كنبر إلكا تحسب أستوعلو بزعب حروف ترى يكون زحاتو زلو بزعب زمتصون يزحاتو زلو هاي رأي انتاي كون كم زلو نسخ نقرأ يهجز شك الزارب يسمعوهم ثلاثة نقر تصوعيد صوعوهم وي عب ثلاثة نقر تصوعيد يصوعوهم يقبر يزلو ثلاثة عينات هاي يسمعون أبس من نعتو وي تحتنافهم جيد يخفتوا خفلوا وي دماني كل واقعكم هنا ريخم تنسلسته وي أسل منا أتو حدا قال أيتخا أبتي حتنا تجازيكم زبلناكم إنا قبركم نبارو وي كأكن واقعكم هنا كن قتلكم هنا تبلوم يزبل زلو كن قتلكم هنا تبلوم بوا يدحننا يزبل زي الزبال تاريخ سي زقرمي بقى سمعي قتلان إذا منجست مستقلكا حيال مسكونكا أبصبوك مسبتحكا إذا نجرزي تقبر ريخا إذا كأي بلالو منجست مسكونكا حيال مسكونكا إذا تقبر له ريخم تحاسب مرأيو إذا كأم أسيلوا ما أستقبر منجستي مستقلكا حيال مسكونكا كم زي تقبر انت هتقبر وي مسلمنا اتوو وي ابتي حتنا خوينكم قبروا وي كاخن قتلوكم ينات بلوم ازي ما اسيس قبري لو منجستي مسقونكا حيال مسكونكا اخا اتقبري بلالو ازي نحن حجي جهاد كابوغن هدم يبلنا الجهاد نعنايو ريخم جهاد
كابو خنهدم يبلنان جهادناتنا أيو مصحفنا أيو تأزازنا أيو مغنياتو محمد عزيزنا أيو إذن زلو هراي جهاد أب هيمانتنا له آياتنا القرآن الكريم كاب 34 زقونا آيات و40 زقونا آياتنا قتالنا قالن هذا حوش كايو مزحد القرآن هو سيزيك قتلوا زبلسي حج 34 كساب 4 زخونا له إذبنا زلو إزي قتلوا مالتيو تواقعوا مالتيو حردوا مالتيو سلازي بلو كبرات حواتي نايب حق إزي سيخيدنا لكم نتحسبوا اسكي بعلخاتكم اسكي فتحاو قبارو تنكم زي تبلو اتم زبزحو مسلمنا حواتنا ولا أبت مسحف يهالو دا أمبر مس أحواتهم كريستيان تسماميهم أسانيهم تخابابيرهم كنابوري أمسفتو إذن كم زي قاركم أم مسحف اللو النابلكم اتزارو بسبات جن صباح عم مدري يخون أب سماي تعيمكم كم زي نبر كتفلت لكم سبت فقيرو خمز نبر سبت سمامعي خمز نبر سبت خبابيرو خمز نبر هايمانوت نبب هايمانوتو أسلاماي بهايمانوتو خبيرو مثل أسلام كريستيان كأب هايمانوتو خبيرو بحانسا كتنبر كم زلكا أزيد أتوم أب مريحنا الزلنا أبنا هايمانوت كنستمهرهم إقبأنا نبر إذي نورام زخونة زربا إذي كاب أفناخو ملوق زي كونز كالو أتك الزارب ولوخلو خمان كن قسس كن معد كن مكر دقالو زقبأنا نبر أنا مرحقه زبل أما أمناتو أب أملاق أفت عرز قبره قتلو إلو كم زيز مسر أواج كويس بحق زحنخن زحفرنيو ولا نتهايمانتو انت تقوموا أيكونكم زلخم تتقوموا أيكونكم زلخم نبع على هاتكم حماء صريحكم زي نتهايمانتو حماء كم زخونا إيو تقوس قوسلو زلخم سلازي إذكم زي أمسري كريستيانون كم زي زبلو انت اليوم أنا والكسبات قبلو يسمعي بمرحنة درجة كهانات مرحة هايمانات كوينان جن قتلوا حردوا أطفئوهم نسلان وينزخونه كبلو سميعي أي فلتن مالت أي سمعكون يزول يلون أيكون كذب زلو أنا يسمعكون يزول زلو من البات كله يقول أنا زي سمعكم جن سمعكم يلون كم زي زبلو انت كوينان كأت تقاقيوم نحنا حواتنا من البات بتركي وي بقبسي وي بقراي محمد قراي تقديرو زي سلامد أمبر آمينو زي سلامون قال له خبل أي خيلني أنا من أتيرديت يا زوج زلخو من هالبات كل خيل ها سلازي إحواتنا جن إحواتنا كمتي عن توازب للناس النبري أبطاتكم صورت تعوض صورت مسكل آمنت كريستيان زنبرو قبر مريم تسفى مريم هايل مريم كدان مريم تبا هايلهم زصوع زنبريم الراي نبي محمد حرام زبرو زغبرو تاغبرو كساتهم كراسو ولا يدينون دين الحق انت حقانيا هيمانوت يزوم يلو قوت الكتاب حتى يعطونا حتى يعطونا تاي جزية جنزب خفل له عن يدينهم ساطرون وهم ساطرون أمسوا انتم مرحت هيمانوتكم أمسوا هو بزيان كتركم تاي مالتي قرآن قتال يبدني قتال يبدني عادي حجي ود حجي أنا سي مسلم الناس الذي آمنتي معيشة قتلين تخد مالتو كم يجيب لك كم يجي حجي الصحة يرات ستنها هو ستي تقول راس إذا أخذ السرير حر لها مسافة تقول راس ولا زي حاجة زي مسكن هذا زيابة في عخاتنا عينها قصاك كم يجي بزر يمسوا الحقيقة له يقرب عرفت تايب لك قاتلوا الذين
لا يؤمنون بالله سقط أمنا أملاك عني زعمنا أملاك حدا يكون سقط يذكر صوص عني حدا أملاك يا سلازي أمنا له تقرر سقط كاتزل يفعل الذي إذا يجهد إن المسلمين متحف قرآن يفعل الذي حد العالم حدا مسخر حدا زين أبي لو تمر حتى يمانو زي تقول مسلم بينهم جهاد كن تمزح متحف قوم يكون كنا قرأك كبيان تيوم وتم جهاد المطال جرزب كبيان تيوم كقرآن بينهم متحف كيدوم اللي أيكون إزي نحن بسيفنا أبي النبي محمد عليه الصلاة والسلام بسيفنا صادومنا قرصنا سلمنا فينا بسيف مسلم تي نزامن أبو لزب زولس سلم تي ود حجش متحف كذا بلك قديف كاس نعي حوي خا قديف كذا قبات ردي سلم تي أنا حوي لك فلتي نعم حوي لك قالوا كن ترى في لك ساعة وقرص على كهجة ترى في نعم قالوا كن تيوم خواتنا قال نحنا حنتي بالنسبة كنا نحنا متحف كلش ما دتش بس زهر مكة بزي دقمو نزل الدم أنا تايبل سمع سورة البقرة نتايبنا حسود نتايبل أنا تايبل عينها زم قرأت يا منيت عينها عينهم قرب لنا أفنت عارفة شورنا حراي زبلنا زنبرة سمعنا يولنا مسلمنا حردو قتلو يزبلنا كاب امنتك وصاه انت خوينو قتلوه كسلم زخل انت خوينو يسلم زي يسلم انت خوينو قتلوه يزبلنا يزبلو صنحو انتي دامو دعاشن مسلمنا نسيب منتي يفعل يلو بفصم زفال اليوم ነገር የለን እታ መጽሐፍ ሓንቲ ኢሉ ትክክልታ መጽሐፍ ሓንቲያ እቶም ደዓሽ በታ መጽሐፍ ትብላ ቀተሉ ስለትብል ንሰባት ይቀትሉ እቶም ክቅተል የብሉን ዝብሉ ግን ዋ ንኸማና ዝመሰለ ሰብ ዋላ መጽሐፍና ቀተሉ ይበል እምበር ከመይ ገርና ክንቀትሎ ኢሎም ርህራዬ ናይ ባዕሎም ዘለዎም እዩ በቲ ጽሑፍ ዘይኮነ ዝኸዱ ዘለዉ ሰብ ክቅተል የብሉን ኢሎም ሓቃቶም ከዓ ሰብ ክቅተል የብሉን ኢሎም እዮም ደኣ እምበር እታ መጽሓፍ ሓንቲኣ እዩ ዝብል ዘሎ ህራይ ዝሓውትና እዚኣ እንታይ እያ ትብል ዘላ ኣነ ቁርኣን ካብ እግዚኣብሔር ዝወደ ኢለ ኣይኣምንን بيد ملأخت تصحفي إلون أي أمنن ياتبل زلا تاي سلا زخونه تاي سمعوا ياتبل زلا إن محمد رسول الإسلام من إن القرآن منزل من عند الله ومكتوب بإيد من الملائكة لا أؤمن إن محمد رسول الإسلام هو محمد ونا أملاخ الأخوة إلى أي أمنن محمد نزل قرآن كاف سماعي تدريخ يصحفه إلى ونا أي أمنن يعتبر زلا هجي اتي كم بالاخ تقلص يا موداتا محمد ون نا أملاخ الأخوة إلى أي أمنن محمد نزل قرآن كاف سماعي تدريخ كاف سماعي متئيوه ملأخت أملاخ نجيرمو قال እግዚአብሔር ይልወጽሕዎ ኢለ አየአምንን አትብል ዘላ ነስተውዕል لا أنتفع به في العصر 21 حاليا أنا لا እዚ መጽሓፍ ኣብ 21 ክፍለ ዘመን ዝእመን ኣይኮነን ኢላቶ እዚ መጽሓፍ እጽ ኣብ 21 ክፍለ ዘመን ዝእመን ኣይኮነን ቁርኣን ንኣይ ነጓለ ነስተይቲ ፍትሓዊ ኢለ ኣይኣምንን ዝብል በቃ ነጓለ ነስተይቲ ብፍላይ ነጓለ ነስተይቲ ኣዝዩ ሕማቕ እዩ ዘለዎ كست وكامرأة أنا لا أؤمن إن القرآن بيقول لي الجنة عبارة عن كاسين وإزازة خمرة قرآن بزعبا جنة زبلون أي أمنن ياي أب جنة كلتا كوبايا الله وينيون الله قال مالا زبل تمرتي زئمن أي كوناني زبل زلو ونياتو بقاتي قرآن زبلو زلو سيفت سماي أمنني أتو بزلا أي أمنون
جهاد، لا أؤمن إن هو دلوقتي بيقول داعش وبيقول قتل. أنا لا أؤمن برسول الإسلام. أنا بمحمد يكون بقرآن كون بتل إسلامنا إذا أمنوا أمنت أي أمنن بدعش أي أمنن يا تبز الله هراي أصلي لا أؤمن بالمسلمين باللي بيؤمنوا بيه، لا أؤمن بقطع الرقاب، لا أؤمن بالدم، لا أؤمن بالسبي. كفرت إن هو بيقول لي سورة بخساد كمقراص بدم بمركو وزت كأمن أي خيلني إذي كله أبصرة البكر الكف أبصرة الفتحة أبصرة النصر أبصرة الفلق تسحب زلو كأمن أيدلني أتول زلا مخنياتو إذا تقيساتو زلا معرفات كله قتلوا تراي سلازبل يعني قتلوا حردوا سلازبل تراي وسورة فتحة وسورة فلق وسورة نصر. كفرت، كله كذب، كله خداع، كله كذب. حجنا أسلام نبي مساقانتي يقاتلوا اللغة تبلالا نشحن ربعين زأكل عمد نهيوتنا فحفح اتخالو أدكيب كأننا كل جزية وق كل جزية دم كل جزية متلال اعتبر زلازا زا سبيتي مالتيو مرتنا 1400 سنة تعبنا. فو عليك دمرتنا 1400 سنة تعبنا وحروب وخداع ودم. نشحن 400 عمتات بقى قتل كأننا فحفاحتي كالنا كنات دعوشك تعبنا وحروب وخداع ودم. أكتر كتاب في العالم بيناشد الإرهابيين كاب عالم اتزخف مصحف ازيو أشبرو يبل نأشبرت دما كدقفكم يبل أشبرو يبل نشبرت خا كدقفكم يبل يعطب الزلا أزي زرأخوهم مخنياتو اتبصحف ينبر حواتنا كريستيان بحقي